يقول يا شيخ، يا شيخ خل القصيد وجنب دروبه، قصايدك بين اللي وسم شاعرها، حنا ابخس انك تبي تصديق الكذوبه، تجيك الابيات موزونة وتكسرها. يا شيخ خل القصيد وجنب دروبه، قصايدك بين اللي وسم شاعرها، حنا ابخس انك تبي تصديق الكذوبه، تجيك الابيات موزونة وتكسرها. لا تشري الشعر من فقران موهوبه، دور الحاجة مهي بالشعر واشترها، اشتر فرس، طير، ناقة، سيف، لعبوبه، لكن لا تشري من العالم مشاعرها. لا تشري الشعر من فقران موهوبه، دور الحاجة مهي بالشعر واشترها، اشتر فرس، طير، ناقة، سيف، لعبوبه، لكن لا تشري من العالم مشاعرها. الشيخ إلى لبس ثوب ما هو بثوبه، تضحك به الناس حتى لو يمسخرها. ما فيه داعي تصب الشعر بعذوبه، فذاني الناس ولا في محاجرها. الشعر ما يعفي المذنب من التوبة، ونصغر النفس ولا ما يكبرها. كم طيب ما يعرف الشعر واسلوبه، وكم ضايعة شعرها في الناس شاهرها. والعاشق الشعر هو زاده ومشروبه، إلى صبر ورفضت نفسه وصبرها، وأنا من الضيق كني داخل انبوبة، تقدر على كتم حاسيسي ولا اقدرها، ساكت وضايق عقب توديع رعبوبه، في كل ليلة ارجعها وذاكرها، قصيدة فوق سطح الشمس مكتوبة، نقاد الابداع ما تقدر تفسرها، جمالها معضلة فكرية اعجوبة، تزاوج احلى نسل يعجز يكررها، كانها من اللا وجود في الارض مصبوبه، تغار منها الاماكن بس تشكرها، عند العطورات مكروهة ومسبوبه، لانها تعطر عطرها ما يعطرها. كانها من اللا وجود في الارض مصبوبه، تغار منها الاماكن بس تشكرها، عند العطورات مكروهة ومسبوبه، لانها تعطر عطرها ما يعطرها، ما اعرست لانها للغيم مخطوبه، لكن ولد عمها الانسان حاجرها، هي تنظر ان الزواج اشياء مسلوبه، ترجع بقوة عزوم اللي يدورها، وهو يشوف الزواج اقدار مكتوبة، وان المرأة عورة الرجال يسترها، بتروح له وسط ضحك الناس مغصوبه، لكن عساه يتجنب حس خاطرها ولا المحبة، ولو يشقق جيوبه ما حبته، لو يدللها ويسحرها تحبني قبل ما تقرب من عيوبه، وموت فيها من اولها الى اخرها.